بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تتمة لدورة تكوينية في برنامج أوتوكاد. دونك شفنا أولا، شفنا ثانيا، شفنا ثالثا، شفنا رابعا حتى هي. دونك اليوم غنشوفو سانكيامون باغ دوتي موديفيكاسيون. دونك غنشوفو كاع هاد لي كوموند ديال modification, soit déplacer, copier, étirer, rotation, ainsi de suite. Donc غادي نشوفوهم كاملين على بركة الله. دونك نفتحو برنامج اوتوكاد. فوالا. دونك اليوم نشوفو بعض شي موديفيكاسيون. دونك غنشوفو كاع هاد لي كوموند دو موديفيكاسيون. كما كتعرفوا لا باغ الاولى شفنا دو ديسان هي بوغ ديسيني، وهاد لا باغ دو موديفيكاسيون هي بوغ موديفي هذاك لو ديسان، سوا ديبلاسي، سوا تكوبيي، سوا دير لي روتاسيون دورو، سوا اجوستي. دونك هادو عندها علاقه بموديفيكاسيون. دونك اول كوموند كاينه هنا، كاينه ديبلاسي. دونك كوموند ديال ديبلاسي. باغ اكزومبل عندنا واحد اللين بحال هكا. دونك بغينا نابليكو لا كوموند ديبلاسي. دونك جو كليك سور لا كوموند، كنسيليكسيوني لوبجي، كنكليكي باليمين ديال لا سوري. دونك كنديبلاسيه فين ما بغيت. هنا لوغتو راه ديزاكتيفي. هنا لوغتو ديزاكتيفي كما شفنا في الحلقه الماضيه. دونك هنا بغينا ناكتيفي وغادي نديرو F8. دونك هنا غنبقى نديبلاسي غير فيرتيكالمون، اوريزونتالمون، فيرتيكالمون، اوريزونتالمون. دونك باغ اكزومبل ديبلاسي بواحد لا ديستانس ديال 200. فوالا. الا بغيت نعاود لا كوموند، دونك يسفي جوست باش ندير اسباس. دونك لا كوموند اللي كنكون خدام فيها، باغ اكزومبل هاد لا كوموند هادي درت ديبلاسي هاد لارتيكل مثلا، غنكليكي هنا نحطوه في هاد البلاصه هادي اونطري. دونك الا بغيت نعاود لا كوموند ديال ديبلاسي il suffit جوست باش نكليكي على اسباس باش يعاود لي لا كوموند. دونك كليكي هنا 500 باغ اكزومبل، à gauche 200، à droite 100. بالنسبه للديبلاسمون راه نقدر نديبلاسي من الميليو، من لي زيكستريميتي. دونك هادو سي سون دي زيكستريميتي، ها هما كيتعرف يشاو ليا اكستريميتي، وهنا راه ميليو. دونك نقدر نهزو من الميليو، ونقدر ناخدو حتى من ليكستريميتي. فوالا. دونك هادي لا كوموند ديال ديبلاسي. لا كوموند الثانيه هي كوبيي. دونك كوبيي ان اوبجي، كنسيليكسيوني لوبجي عاوتاني كنكوبيه. غير هو كوبي كيخلي ليا لوريجين. دونك العكس ديال ديبلاسي كديبلاسي ليا هذاك لوبجي وكتحيدو من لوريجين. هنا كتكوبي وكتخليه في لوريجين. باغ اكزومبل كوبي ب 1000. باردون. دونك كوبي 1000. فوالا، ولاو عندي جوج. الا بغيت نكوبيهم بجوج الفوق، سواء نجي فوق من لوبجي، سواء نجي هنا على برا. الا كان عندي الديسان شارجي نقدر نجي نهز لوبجي من على برا، سينو نجي نهزو من هنا من شي بوان من هادو. دونك هنا كوبي باغ اكزومبل 200. الا بغيت نبقى نكوبي عاوتاني نخليها ندير 400 باغ اكزومبل 600. دونك ديما كيبقى يعطيني هذاك الفرق ديال 200 800 1000 et ainsi de suite. دونك هذه هي لا كوموند ديال كوبي. لا كوموند سويفونت هي ايتيري. دونك شنو هي ايتيري؟ دونك لا كوموند ايتيري باغ اكزومبل عندنا واحد لو ريكتانغل. دونك فين كتنفعنا هاد ايتيري هادي؟ ايتيري هي بحال كنزيدو نكبروهم من واحد الجهه، كنيتيريو واحد الجهه كنجروها. اكزومبل بغيت انا هاد لو كاري هذا بغيت نيتيريه من هاد الجهه هادي، بغيت نجرها، بغيت نكبرها شويه. دونك غادي نسيليكسيوني هاد الجهه هادي، سيليكسيوني من اليمين
فوالا. دونك انا كنيتيري على شحال لا ديستانس اللي بغيت نيتيري مثلا ب 100 غادي ندير 100 اسباس باش نعاود لا كوموند بغيت نيتيري ب 300 يتيري ب 300 داكوغ نعاودو لا كوموند يتيري في هاد لو سونس هذا. دونك هنا في هاد لو سونس 50 باغ اكزومبل نعاودوها 30. اتونسيون هنا راه F8 l'ortho il est activé. غنديزاكتيفيو دابا l'ortho نشوفو هنايا هو ortho inactive. دونك غنديرو ايتيري باغ اكزومبل هنا. دونك هنا ولا كيعطيني ليتيراج على 360 دوغري ما بقاش كيعطيني فيرتيكال اوريزونتال. خصنا نرد البال هاد القضيه هادي. دونك اين فوا نبغي نيتيري واحد لو كاري ولا واحد لو ريكتانغل دونك ناكتيفي l'ortho. دونك هنا غنأكتيفيو. دونك هنا كيتيري ليا على حساب لا ديستانس اللي بغيت. دونك هذه هي لا كوموند ديال ايتيري. نقدروا نيتيريو في تريونغل. دونك نجي نيتيري باغ اكزومبل بغيت نيتيري هاد الاسباس هذا ايشاب. دونك ايشاب باش انولي لا كوموند ايشاب في هاد لو سونس. بغيت نيتيري غير هاد لو سومي هذا باش كنرجع بريسيدونت كندير كونترول زد. باش كنرجع بريسيدونت كندير كونترول زد باغ اكزومبل كونترول زد كونترول زد كونترول زد. ها واش رجع كونترول زد. ولكن هاد لا فليش هنايا ولكن ان راكورسي تري فاسيل هو كونترول زد. دونك قلنا نيتيريو هاد لو سومي هذا نقدروا ناخذو من هاد لو بوين. دونك نمشيو نديبلاسيو فين ما بغينا. دونك هذه هي لا كوموند ديال ايتيري داكوغ. سوبريمي هاد السكيو هذا نحطو في لوريجين باش ما يبقاش اشاك فوا يديبلاصا ليا افيشاج سكيو اوريجين. دونك ها هو هنا بقى في لوريجين مي ديبلاصا. لا كوموند سويفونت روتاسيون. دونك إلين اكتيفي F8. دونك هاد لا لين بغينا نديرو لا روتاسيون. دونك نكليكو على روتاسيون خصنا نسيليكسيوني لوبجي كامل. غنسيليكسيوني لوبجي كامل. نقدر نجي الا بغيت ندير روتاسيون في هاد لو سونس غيبقى يعطينا لوبجي كيدور من الميليو. نقدر ندير روتاسيون من الميليو يدور على 360. روتاسيون من لي زيكستريميتي غيبقى يدور ليا من ليكستريميتي. نفس الشيء من هاد الجهه اكستريميتي غيبقى يدور من ليكستريميتي. اسافوار بالنسبه لو سونس ديال الروتاسيون. دونك غنسيليكسيوني هاد لوبجي هذا بغيت ندير ليه روتاسيون باغ اكزومبل غنعطيه دونك فاش نكليكي على روتاسيون شنو تيقول لي سبيسيفي لي بوين دو باز. دونك خصني نعطيه البوين دو باز اللي عليها هي غندير داك لا روتاسيون ديالي. غنعطيه داك لو بوين باش ندير لها لا روتاسيون. باغ اكزومبل غنعطيه انا هذا هو لو بوين دو باز. شويه دابا سبيسيفي لونغل دو روتاسيون ولا مانيوالمون. دونك بالنسبه لونغل خصنا نعطيها ليه عكس عقارب الساعه. دونك بالنسبه لا روتاسيون في اوتوكاد هي كتمشي عكس عقارب الساعه. دونك باغ اكزومبل هذا الا كنت بغيت يدور في هذا لو سونس هذا داكوغ. دونك هنا غادي نعطيه 90 حيت هنا داير في العكس ديال عقارب الساعه. دونك عقارب الساعه كيدوروا في اليمين. دونك لوطوكاد الحساب ديالو كياخذوا على اليسار داكوغ. دونك هنا غادي نعطيه 80 اللي هي عكس عقارب الساعه. دونك ها هو دار ليا على اليسار. دونك نعاودو لوبيراسيون. هنا بغيتو يدور على اليمين. دونك على اليمين غادي نعطيه موان 90 دوغري. دونك ها هو دار اليمين. دونك هذه هي لا كوموند ديال روتاسيون. نتمنى تكون واضحه. لا كوموند سويفونت ميغوار. هي مرايه تو سامبلومون. هي مرايه. باغ اكزومبل عندي واحد باغ اكزومبل عندي واحد لو ديسان ولا اون بياس سيميتريك. بغيت نرسم غير لا مواتي باش بلا ما نرسم لا بياس كامله نرسم غير لا مواتي ومنين نسالي ندير لها ميغوار. اكزومبل غادي ندير
كليك على لا كوموند غنسيليكسيوني لوبجي كامل غنكليكي باليمين ديال لا سوري. دونك دابا غنعطيه لاكس ديال السيمتري. دونك لو بروميير بوين هو هذا، دوزيام بوين هو هذا. اتونسيون تيقول لك هنا واش نيفاسي لك لوبجي سورس، هذاك الشيء اللي كان في الاول واش نيفاسيه ولا لا. دونك انا هنا بغيتو يبقى، دونك غادي ندير ليه هنا اون سي جامي الا كنت بغيتو يمشي غادي نعاودها، الا كنت بغيتو تسيبريما غادي نجي نقول ليه هنا وي. دونك غادي نجي وي باش يسيبريمي ليا هذاك لوبجي. دونك نعاود لا كوموند ميغوار سيليكسيوني لوبجي كنعطوه لاكس ديال السيميتري هنا وكنديرو اونطري. دونك هنا عطاتني ميغوار، هذا نقدر حتى هو نعاودو ميغوار في هذا لو سونس هذا. دونك نقدر ندير على حساب شنو بغيت. هنايا اونطري اكزومبل واحد اخر هنا اكزومبل هنا اونطري اكزومبل هنا. دونك هذه هي لا كوموند ديال الميغوار. دونك كتنفع بزاف حتى هي لا كوموند ديال الميغوار. لا كوموند سويفونت échelle. دونك échelle لابليكاسيون ديالو. دونك كنكليكي على لوبجي. دونك انا شويه سيليكسيوني لي زوبجي باغ اكزومبل هما هادو كندير اونطري تيجي سبيسيفي لو بوين دو باز. دونك حتى هو خصني نعطي واحد البوين دو باز. مثلا غناخذ انا هادي كوم بوين دو باز باش هي اللي غيخدم عليها. سيليكسيوني هنا كيقول لي عطيني لو فاكتور، عطيني بشحال بغيتي دير ليشيل. باغ اكزومبل هنا بغيت ندير ايشيل ديال 10 اونطري. دونك هنا عطاني هذاك ليشيل، عطاني لا بياس دوريجين ضربها في 10. دونك ليشيل وسي فاسون باش اما نصغرو اما نكبرو اون بياس سويفون واحد لو رابور. دونك باغ اكزومبل نعاودو نفس لوبيراسيون، ناخدو هاد لوبجي هذا سيليكسيوني باغ اكزومبل هذا كوم بوين دو باز ولا هنا نديرو ايشيل 2 اونطري نعاودوها. دونك ايشيل باغ اكزومبل نقدر نجي ناخذ هنا اكس اكستريميتي ماشي بالضروري في لوبجي، نقدر نجي ناخذ هنا. دونك هذه غير هي باش كيخدم عليها. هنا نديرو 3 داكوغ. دونك هذه هي لا كوموند ديال ايشيل. لا كوموند سويفونت اجوستي. كاين اجوستي والعكس ديالها برولونجي. دونك انا خصكم تردوا معايا البال مزيان. بالنسبه لا كوموند اجوستي باغ اكزومبل هذا عندي اون دغواش. دونك هنا غادي ندير، دونك انا كنسيبريمي هادو باش ندير لين من الفوق لتحت. دونك غندير واحد لارين من هنا لهنا داكوغ. سيبريميو هادشي هاكا. دونك هنا اجوستي في كتخدم ليا الا بغيت مثلا نمسح غير هاد لابارتي من هنا لهنا. اتونسيون الا سيليكسيونت لوبجي ومسحتو غادي يمشي ليا كامل. دونك اجوستي الدور ديالها شنو هو؟ كنديرو اجوستي كنكليكي باليمين. دونك هنا نقدر نسيبريمي لوبجي اللي بغيت. اتونسيون هذا الاخر راه ما يقدرش يسيبريما ليا حيت بقى بوحدو. دونك هذا ما يقدرش يسيبريما باجوستي بليتو، ما يقدرش اجوستا. دونك اجوستي غير كتنقص. الا بغينا نحيدو هذا غنمشيو نديرو ليه سيبريمي. دونك نعاود كنكليكيو على اجوستي كنكليكيو باليمين. الا بغيت نبقى نحيد دي مورسو بحال هكا، بغيت نجي نحيد هذا وهذا مثلا بغيت هذا يبقى ليا الوسط داكوغ. هذا نقدر اجوستي هذا لا حيت بقى بوحدو صا مارش. ابليكاسيون اخرى ديال اجوستي، بغيت اجوستي ما بين هاد لالين وهاد لالين داكوغ. غادي ندير اجوستي ما بين هاد لالين وهاد لالين. غندير ليه كليك دغوات باق ها هو مشى ليا هذا كامل. دونك بلا ما نبقى نجي اجوستي هذا بوحدو وناجوستي هذا بوحدو. دونك اجوستي ما بين هاد لالين وهاد لالين كليك دغوات باق ها هو مشى سا مارش. دونك دابا شفنا اجوستي الاولى كندير اجوستي هذه كتحيد ليا لي دغوات بوحدو، وشفنا اجوستي اللي ما بين ان دغوات ودغوات باش كنحيدو واحد كناجوستيو ما بين ان دغوات كنحيدو داكشي اللي بيناتهم. دونك دابا غنمشيو لا كوموند ديال برولونجي. دونك برولونجي اجوستيو هذا دونك هذا بقى بوحدو خصنا نسيبريمي برولونجي بليتو.
عكس ديال اجوستي. دونك هنا نمشيو نديرو برولونجي، نكليك دغوات، شوف غيبقى يبرولونجي ليا هذا، برولونجي ليا هذا، برولونجي ليا هذا، سا مارش. دونك نعاودها برولونجي، كليك دغوات، هذا هنا هنا، داكوغ. العكس ديالها سوبريمي، العكس ديال برولونجي بليتو باردون، العكس ديال برولونجي الثانيه. دونك برولونجي الثانيه شنو غادي نديرو؟ دونك نرجعو بكونترول زد، دونك نمشيو نديرو برولونجي حتى لهنا اونطري. شنو غادي يعطيني دابا؟ دونك نبرولونجي حتى لهاديك لا لين. قبيله قلنا ناجوستيو ما بين هاد لي دو لين، دابا برولونجي حتى لهاديك لا لين. نعاودها، دونك برولونجي، سيليكسيوني لوبجي، كليك دغوات، سيليكسيوني لوبجي، ها هو تبرولونجي. دونك هذه هي لابليكاسيون ديال برولونجي. جيسبيغ تكون كلير حتى هي. سويفون لا كوموند شونفران ولا كوموند راكورت. دونك ابليكاسيون ديالها باغ اكزومبل عندنا هاد لو ريكتانغل هذا، نديرو 200. الا بغيت بحال دابا هاد الديسان هذا صغير بزاف، الا بغيتو يتجمع يبان في ليكرون، دونك في فلاسوري ديك لاتوش الوسطانيه، دونك غنكليكي عليها الكيرسور الوسطاني، دونك غنكليكي عليه جوج دغوات، ها هو تجمع، داكوغ. دونك ملي كنصغر كيمشي، ملي كنكبر كيجي. ولكن الا بغيتو يولو زوم ايطوندي، دونك هادي غنشوفها في الزوم ان شاء الله. زوم ايطوندي غنكليكي باليمين، ها هو الديسان غادي يتجمع ليا هنا، سا مارش. دونك هنا غنابليكيو لي راكورت. دونك لابليكاسيون ديالهم ساهله، غنكليكي على الراكورت، غنجي هنا وشنو بغيت، واش بغيت غايون، بغيت اجوستي، بغيت بولي لاين. باغ اكزومبل انا بغيت غايون، ندخل ليه لو غايون باغ اكزومبل ديال 20، داكوغ. سيليكسيوني لو بروميي اوبجي هو هذا، سيليكسيوني دوزيام اوبجي هو هذا. دونك هنا عطاني واحد لو غايون ديال 20، داكوغ. نعاودوها، بغيت دونك جو كليك سور لا كوموند، كنكليكي باليمين غايون ديال 20 اونطري ما بين هاد لوبجي. دونك جو كليك غايون ديال 20 اونطري، بروميير اوبجي، دوزيام اوبجي. الا بغيت نعاود لا كوموند جوست اسباس، بروميير اوبجي، دوزيام اوبجي. الا بغيت نعاود لا كوموند جوست اسباس، داكوغ. دونك دونك هنا هاد اجوستي نون اجوستي نفس الشيء بالنسبه للميغوار. الا تذكرتو ميغوار كنا كنسيبريميو لوريجين، هنا تنقولي واش اجوستي ولا نون اجوستي. باغ اكزومبل غنديرو نون اجوستي وغنشوفو الفرق، وغنديرو رايون ديال اش ديال 20، شوفوا شنو غادي يعطينا والفرق بيناتهم. دونك هنا دونك نون اجوستي شنو خلات ليا هاد الانترسيكسيون هادي ورسمت ليا الراكورد من الداخل، دونك خلات هنا. الا بغيت نزاكتيفيها، دونك حنا لا بليبار ما تنخدموش بها، كنديرو اجوستي. دونك هذا مع هذا، دونك هنا هذا هو الفرق ديالهم، اجوستي و نون اجوستي. اجوستي كتمسحهم، نون اجوستي كتخليهم ليا هنا ميلتيبل. دونك هذه هي لا كوموند ديال غاكورت. لا كوموند ديال الشونفران نفس الشيء حتى هي. دونك كنجيو كنديرو هنا ايكار، داكوغ، على حسب واش عندك ايكار ولا اونغل. دونك لا كوموند سويفونت ديال شونفران كنكليكو على لا كوموند، كنكليكو ادغوات واش عندنا ايكار، اونغل، اجوستي، ميثود، ميلتيبل، بولي لاين. دونك لا بليبار حنا تنخدمو بايكار، يعني ان ايكار شونفران شحال كيكون فيه في هذاك الايكار. باغ اكزومبل بغيت ندير ليكار ديال 30، دونك غندير هنا 30
entrée écart غندير 30 في premier objet d'accord deuxième objet غنديرو 60 باش يبين الفرق ça marche donc le premier objet اللي بغيت يمشي منه 30 هو هذا deuxième objet اللي بغيت يمشي منه 60 هو هذا d'accord donc هذا c'est un chanfrein نعاودها chanfrein écart par exemple بغيت انا دابا 25 في الاول و 25 في الثاني دونك غادي نجي هنا سيليكسيوني هذا دونك نفس الشيء حتى هو راه فيه اجوستي وفيه نو اجوستي دونك هذه هي لا كوموند ديال شونفران لا كوموند ديال غيزو دونك غيزو شنو كتنفعنا باش كنعاودو ان بيس بليزيور فوا بلا ما نديرو لها الميثود ديال كوبي دونك سوا غنديرو لها ريزو بولير يعني في ان سيركل سوا ريزو ريكتانغولير يعني تكون ارونجي وتكون وحده اكزامبل دونك كاين ريزو ريكتانغولير سيليكسيونيو لوبجي هذا بغيتو يتعاود داكوغ دونك هنا بقى كيتعاود ليا اوريزونتال فيرتيكال سا مارش غنجيو هنا لي كولون بغيت سيدي ما بغيتش 4 بغيت 5 باغ اكزومبل ولي لين بغيت 5 داكوغ دونك ها هو عطاني 5 وحتى لي زيكار هنايا لي زيكار مثلا اللي بغيت نبدلهم نديرو باغ اكزومبل 1000 داكوغ هنا نديرو 1000 دونك لي زيكار على حسب ديمونسيون ديال لا بيس دونك هذه هي الريزو لابليكاسيون ديالها دونك ملي كنسيليكسيونا كيكون كلشي مجموع داكوغ دونك نعاود لا كوموند ديال ريزو كنكليكي على ريزو نكليكي هنا كندير بولير ريكتانغولير سيليكسيوني لوبجي داكوغ هنا كنجي كنموديفي هو كيعطيني بار ديفو باغ اكزومبل هنا بغيت جوج وهنا بغيت جوج ندير اونطري دونك هما هادو جوج داكوغ لا دوزيام ميثود ريزو ريكتانغولير ريزو بولير هذا نخليكم تكتشفوها ريزو لونغ دي تراجيكتوار هادي ما تنخدمش بها بزاف غنخليكم تكتشفوها نتوما ريزو بولير مهمين دونك ارسم واحد لا سيركل باغ اكزومبل ارسم واحد لا سيركل هنا ارسم سيركل صغير هنا سيبريمي هذا دونك ريزو بولير شنو كيقول لي سيليكسيوني لوبجي اللي غتعاودو اونطري سي سبيسيفي البوين سونطرال يعني غنعطيه السونتر اللي بغيت ندير عليه الريزو ديالي دونك غنسيليكسيوني السونتر هو هذا نجي هنايا شحال بغيت من اليمون مثلا بغيت 16 في لونغل واش 360 الا كان 360 نخليها الا كان 180 نخليوها داكوغ دونك انا نخليوها 160 360 بليتو هما هادو داكوغ دونك هنا هادي هي لابليكاسيون ديال ريزو بولير نجي نسبريميو هادو تيبقاو لينا هادو فهاد الشكل هذا دونك هادي هي لابليكاسيون ديال ريزو بولير دونك شنو كندير نعاودها دونك جو كليك سيغ لا كوموند ريزو بولير سيليكسيوني لوبجي هو هذا كليك دغوات تعطيه لو سونتر داكوغ هنا كنعطيه لا كونتيتي نقدر نعطيه هنا شحال ما بغيت مثلا نعطيه 40 داكوغ دونك هادي هي لا كوموند ديال ريزو بولير لا كوموند سويفونت سيبريمي سي سامبل يعني كنكليكي كنسيبريمي لوبجي اونطري ولا كنسيكلي سيليكسيوني كنكليكي على سيبريمي اللي عندي في الكلافي دونك سي سامبل كوموند الثانيه ديكومبوزي هاد ديكومبوزي كتنفعنا سيرتو في 3 دي ما فيها باس نعرفوها مثلا كان عندي واحد لو ريكتانغل واحد لو بولي لاين مجموع داكوغ دونك هادو ils sont rattachés ما بيناتهم دونك ديكومبوزي شنو كتنفع كنكليكيو سيليكسيوني لوبجي كنديرو اونطري دونك كيتفرق لينا هادشي ويولي كل حاجه كتولي بوحدها هذا بوحدو هذا بوحدو هذا بوحدو دونك لا كوموند سويفونت اللي هي ديكالي دونك ديكالي ليش كتنفع ديكالي مثلا ديكالي تقريبا هي بحال كوبي في واحد لو سونس باغ اكزومبل بغيت هاد لا لين هادي
هاد لا لين هادي بغيت نبقى نعاودها الفوق ولا لتحت داكوغ. دونك غنكليكي على ديكالي سبيسيفي لا ديستانس دو ديكالاج، يعني بشحال بغيتي تبقى ولا بحالها بشحال بغيتي تبقى تحطها. مثلا غندير انا 20 داكوغ، غنجي نسيليكسيوني هذا دونك 20 صغيره شويه ماشي يجي ليزيب. دونك غادي نديرو 200 داكوغ. دونك 200 هنا عاوتاني بغيت واحد اخر، بغيت واحد اخر، بغيت واحد اخر، بغيت واحد اخر. دونك لا ديستانس ما بين هادو كلهم راها 200 سا مارش حتى في هاد لو سونس هذا. دونك ديكالي مثلا 400 دونك كيبقى يعطيني دي لين كوبي لهادوك لوريجين بواحد لا ديستانس كونستانت. دونك هذه كان عندي شي ديسان فيه لي اللي كيتعاودوا بواحد لا ديستانس. دونك هذه هي لا كوموند ديال ديكالي. فوالا هذا تو سكي كونسيرن لو بليز امبورطون في البار دوتشي ديال موديفيكاسيون. دونك شفناهم كاملين. جيسبر يكون الشرح على اوتور. دونك الا كان شي كيسيون خليوها ليا في كومونتير وراه خليت في التليفون ديالي تما. Voilà, à la prochaine. Donc, je vous remercie pour votre attention et à la prochaine.